وامكانيات الحمد لله، فخامة رئيس الجمهورية سخر لنا الامكانيات، ما علينا الا نجتهد نعمل باه ان شاء الله هذه الظاهرة نقضيو عليها في اقرب وقت ان شاء الله. ربي يطول العمر برك، يطول العمر ويطول البقاء في المسؤوليه، لان انا سمعت باللي je suis sur la trappe. قريتوها ولا ما قريتوهاش؟ قريتوها؟ قال لك الوالد دوام البقاء لله. انا ما زدتش نكرش امي والي، وانا الحمد لله 24 سنه، 24 سنة راني ولي الحمد لله.